هلا والتقى الجبلان، ام الحبيبة وام الروحية ست سناء. اهلا ابو سامي، اهلا. طلع ايدك من جيبك. بسم الله الرحمن الرحيم. شنو الموضة ما اطلع ايدك من جيبك؟ شلون؟ صار اطلع ايدي وفلوسي من جيبي تدللين. اعرفك على امي الحبيبة الغالية، اعرفك على ست سناء مديرتنا. هاي المديرة؟ ايه هي. يا بعد روحي يمه. يمه لا تسلمين صلي، مفرد مفرد. ولك يمه مو هاي عزيزة يا بعد عمري. هلا بالغالية، هلا ومية هلا. بعد هلا. ضم شوية للعيد، خاف اشوف فيها صدفة. اي ما يخاف ما يخاف ما يخاف. اهلا وسهلا، نورتينا حجية. فدوه فدوه ست خنساء، انا عندي طلب. سناء. فدوه للي سماك ست ميساء. سناء لا تفصلني. ست خنساء عيوني، امنيتي امنيتي اقعد بالصف واشوف المعلمة تشرح لنا الدروس واحنا نسمع. طلب واحد بس درس واحد، ها؟ اقعد يم وليدي بالصف فدوه. انا كان دخلت وياه المدرسة، بس تعرفين العافية مو تمام وما دخل. اركبها سودة علي ما يعيننها. لا لا سلامتك حجية، سلامتك سلامتك، يعني ولا هو غير مسموح، يعني ولا هو ممنوع، بس يعني لخاطرك حجية تدخلين تقعدين يم ابو سامي بالصف، بس درس واحد مو اكثر. واحد ما يخالف، درس واحد. درس واحد. الحمد لله وشكر، كان عندي امنية وتحققت، انا وامي نقعد برحله واحدة. بس اسمعي يمه، يمه قدام ست سناء مو تحرجيني وتطلبين نقل لابوي ما انطي. ادري اعرف. يلا امشي يلا.